السلام عليكم، أهلا وسهلا. كنتمنى تكونوا على خير وبخير إن شاء الله يا ربي، وتكونوا في أحوال جيدة. كنتمنى تكونوا كدوزوا الأوقات ديالكم كلها على خير. اليوم إن شاء الله جبت لكم فيديو جديد. إن شاء الله غادي نعاود لكم هكا واحد القصة الصراحة اللي أثرت فيا بزاف، وكنتمنى أنها تكون للعبرة وماشي للفرجة. تبعوا معايا القصة من الأول حتى الأخير، وكنتمنى أنها تنال الإعجاب ديالكم. المهم هذه واحد البنت الصراحة كانت زوينة بزاف، ربي عطاها حقها من الزين. عندها النور في وجهها. غادي نعاود لكم قصتها من يلاه تزادت. من تزادت امها اللي ولدتها لاحتها بلا رحمة بلا شفقة، يعني كانت مجردة من الإحساس ديال الأمومة. وصار من لاحتها صافي البوليس لقاوها، داوها لهاد الخيرية فين كيديروا دوك الأطفال المتخلى عنهم. ومن بعد جابوها واحد العائلة، حيت واحد العائلة كانت ما كتولدش وبغات تبنى هكا شي بنت، ومشاو للخيرية هكا ولقاو داك البنت وتبناوها. مهم كيف ما قالت لي ان هاد العائله هادي كانت الصراحه متهليه فيها وما مخصوصه حتى بشي حاجه، والحاجه اللي بغاتها اللي حلت عليها فمها الصراحه كانوا كيوجدوها لها. يعني هما مساكن ما كانوش كيولدوا، صافي قالوا غادي نربيو هاد البنت، غادي نديروها بحال بنتنا. المهم كانوا كيعاملوها معامله طيبه وكانوا كيحسبوها بحال بنتهم، وحتى من الدار يعني كاتبين ليها حقها فيها هكا باش كيضمنوا لها المستقبل ديالها. راكم عارفين الحياة والموت كاينه، يعني ما بغاوش يخليوها هكا من يموتوا ولا قدر الله زعما ما يبقاش عندها حتى شي حاجه ولا فين تمشي. المهم قالوا اللهم نكتبوا لها هاد النص هذا في الدار. وهاد العائله هادي يعني كيديروا المستحيل على قرايصها وعلى مستقبلها، قراوها في احسن المدارس وكيوفروا لها كل شيء، كيحيدوا من راسهم وكيعطيوها. المهم من بعد فاش وصلت البنت السن ديال 10 سنوات، عاودات ليها الام اللي رباتها بان الام ديالها اللي رماتها لقاوها البوليس وتشدات في الحبس على داكشي اللي دارته، وبانها وقع ليها مشكل مع شي واحد كبير عليها وهي صغيره ما كانتش عارفه. يعني راكم عارفين البنات ملي كيكونوا صغار كيتغروا. هادشي اللي قالوا ليها، وهاد العائله اللي رباوني ما كيعرفوا عليها حتى شي حاجه، ما كيعرفوا عليها والو. وانا دائما كتقول لي السؤال اللي كيجيني لبالي واللي محيرني دائما، الام ديالي علاش رماتني، علاش خلاتني، وعلاش لحد الان ما كتسولش فيا. المهم هذا هو الشغل الشاغل ديالها، كتقول دائما كيجيها في بالها علاش الام ديالي ما كتسولش عليا، علاش ما سولتش عليا، وعلاش ما حاولت تقلب عليا بحال هكا. كاع الناس واش ما توحشاتنيش، واش ما عارفانيش باللي واش راني ميته ولا مازال عايشه، واش ما انبهاش الضمير ديالها. المهم دائما كيجيو هاد الاسئله هادو في بالها. المهم البنت صافي قرات، كملت القرايه ديالها، قرات في الطب، تخرجت طبيبه، ولات طبيبه. صافي حياتها غاديه مزيانه على خير وبخير هكا في الخدمه ديالها، وكتهلا في والديها اللي رباوها. المهم حتى لواحد النهار كتعرف على واحد الشاب، حتى هو خدام على راسو، داير المشروع ديالو ديال البني، كيبني الديور ويبيعهم، يعني مقاول. المهم صافي بداو كيخرجوا على اساس باغي يتزوج بها. صافي راكم عارفين بدات كتخرج معاه هكا باش كيتعارفوا. كيف ما قالت لي تعرفوا يعني مده قصيره هكاك 15 يوم كان التعارف، يعني تعارفوا فيها. وصافي يعني كان ناوي المعقول، وحتى هي يعني لقات الشخص المناسب. صافي من بعد قرروا انهم يديروا نهار فين غادي يديروا فيه الخطوبه، وغادي يديروا فيه عقد القران. مهم صافي قادوا الامور، وجدت هي النقافه، وجدت التريتور، وجدوا كل شيء. يعني راكم عارفين التوجيدات ديال هاد الحفلات هادو. المهم صافي هنايا كان غادي يجي العدول، كل واحد فيهم يعني جبد الوراق ديالو داكشي اللي جمعوا. من بعد العدول قال لهم يعني جبدوا البطاقه التعريف ديالكم صافي باش غادي يبداو يسنيو. صافي العدول بدا المهم كيذكر هكا الاسماء ديالهم والنسب ديالهم. صافي عطى الولد سنه، يعني صافي هو سنه، يعني ما عنده حتى شي مشكل، يعني ما جا حتى شي حاجه في باله. والبنت من سمعت نفس الكنيه يعني اللي عندهم نفس النسب، بحال دخلها الشك شويه. صافي بقات مبرزطه، بقات كترجف، يعني ما قدراتش تشد ستيلو، عياو فيها سني ما تسني. صافي هي بقات غير كتشوف هكا ومخلوعه، وراكم عارفين الصدمه من كتجي. المهم هي شكات باللي شي حاجه كاينه في هذا الموضوع هذا. وهنا كانت واحد الصدمه كبيره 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 بالنسبه للبنت.
يعني ما فكراتش أنها تقدر تكون غير صدفة ولا المهم عندهم نفس النسب ونفس المدينة اللي تزادوا فيها، يعني ما فكراتش فيها نهائيا. صافي قالت هي مباشرة فكرات بلي أنه غادي يكون خوها. صافي قالت له حبس هنا. ومهم حبسو، يعني صافي ما قدرش تسني. صافي قالت له عافاك، كلم لي الام ديالك، بغيت نهضر معاها، بغيت نتكلم معاها ضروري. هو ما فهم حتى شي حاجه، بقى غير مصدوم. ما فهمش داك ردة الفعل ديالها اللي دارت. يعني صافي هما كانوا مقررين انهم غادي يكملوا حياتهم بجوج، ولكن في الاخر كتوقع الصدمه. صافي كتجي الام ديالها، المهم البنت بقات كتبكي، جاتها واحد الهستيريا ديال البكا. المهم جات الام سولتها، قالت لها مالك بنتي، مالك ياك لاباس، شنو عندك؟ جاوبتها واش كانت عندك بنت ولحتيها. بقات كتعاودها لها شي 3 د المرات. قالت لي يعني بقات كتعاودها لها مرارا وتكرارا. صافي الام بقات غير كتشوف وكتبكي وبقات مصدومه. قالت واخيرا مع بالها راه واقيلا هذه هي بنتي اللي عييت ما نقلب عليها. المهم عاودت لها القصه كامله باللي ضحك عليها شي واحد وكانت صغيره وداك الشيء باش ما قدرتش هكا تربيها، يعني ضحك عليها في الاول. من بعد صافي دازت واحد العام هكاك تقريبا، يعني عام ما كاملش، ولات تلاقات نفس السيد اللي وقع معاه المشكل وطلب منها السماحه هكا، قال لها زعما نتزوج بيك وسمحي لي على داك الشيء كاع اللي وقع، داك الغلط كله اللي وقع. قالت له انا دابا بنتي ما عارفاهاش فين كاينه، راني ولدتها ولحتها ما عرفتهاش فين كاينه وبغيت نقلب عليها. قال لها كوني هانيه، غير كوني معايا وانا ان شاء الله غادي نقلب معاك على بنتنا وغادي نزيدو نولدو وليدات وحدين اخرين ان شاء الله. صافي هي قبلات، صافي تزوجات به وولدوا هذا الولد هذا اللي كان غادي تكون كارثه، كانوا غادي يوقعوا في زينه المحارم. قالت لها انا ما قدرتش نصارح والديا بهذا المشكل هذا اللي وقع لي. صافي مشات عند صاحبتها ولدتك ولحتك. صافي ما قدرتش انني نديك هكا عند والديا، راكم عارفين يعني العائلات المحافظه الحمد لله راه باقيين محافظين وكيخافوا هكا على الشرف ديال بنتهم وما كيبغيوش يجيبوا العار والذل على العائله، راكم عارفين اللي كاين. صافي الولد هنايا جات واحد الصدمة، جاه اكتئاب، دخل في اكتئاب حاد وصافي. يعني ما الخدمة ديالو ما بقاش كيمشي ليها، يعني صافي حياته توقفات، ما عرف ما يقدم ولا ما يوخر. من سمع هذا الخبر هذا يعني صافي جاتهم بحال الصاعقة. صافي البنت قررت انها تسافر، يعني تاخد الوقت لراسها وتعرف شنو دير وترتب الافكار ديالها وتخرج من هاد الصدمه هادي. صافي سمحت في الام ديالها اللي رباتها والام الحقيقيه اللي لقات. يعني صافي عيات فيها الام ديالها اللي رباتها، نمشي معاك، خليني نسافر معاك، ما تبقايش بوحدك لا ديري شي كارثه في راسك. صافي هي ما بغات، صافي كانت مصره انها تمشي تسافر بوحديتها باش تاخد هكا الوقت ديالها وتبدل الروتين. المهم جلست واحد مدة عام جلست في ديك المدينة وعلى ما تقبلت هكا الفكرة أن الولد اللي كانت غادي تزوج فيه بيه يعني صدق خوها. يعني كانوا غادي يديروا واحد المعصية اللي كبيرة، واخا هما يعني ماشي ذنبهم، ما كانوش عارفين حتى شي حاجة من هذا الموضوع هذا. يعني باش كنوصي أي بنت تحضر الشرف ديالها، ويعني أي حاجة بغات ديرها تفكر لها المية ألف حساب. المهم صافي يعني رجعات البنت من بعد ما دوزت واحد عام. صافي رجعات لدارهم عند الام اللي رباتها. ومره كانت كتمشي تشوف هكا الام ديالها والاب ديالها والاخ ديالها. صافي تسامحات معاهم، يعني واخا ماشي الذنب ديالها. صافي يعني تسامحوا، ولات كتجي تزورهم مره. صافي الولد كمل في خدمته، يعني رجع للخدمه ديالو كمل فيها وغادي مزيان. وبالنسبه للبنت تعرفت على واحد الشخص واحد اخر وتزوجات به وعرضت على العائلة ديالها. يعني صافي ولات المياه المجاريها كيف ما كنقولوا. يعني كل شيء داز على ما يرام وتصالحوا هكا ما بيناتهم. وصافي هنا كانت نهاية القصة. صراحة زوينة بزاف وأثرت فيا. كنتمنى أنها تكون نالت الإعجاب ديالكم وتكون للعبرة وماشي للفرجة. يعني اللي بغيت نوصيكم يعني البنات الصغار هكا اللي كيتغروا يعني يحطيو راسهم اول حاجه يعني ما يديروش الثقه. اللي بغاك يجي لداركم، اللي بغاك يجي يهضر مع والديك وديك الساعه توكلوا على الله الا بغيتو ديروا شي حاجه ديال المعقول.
اما باش يغرك وتطيحي في المشاكل هكا مع العائله ديالك، راه الصراحه راه حتى واحد ما غادي يتقبل هذه الفكره هذه ديال انهم بنتو مجيبه لهم هكا شي مشكل بحال هذا. واللي كنبغي كنوصي حتى الاباء والامهات انهم يعطيو الحنان قد ما قدروا، يعطيو الحنان لبناتهم، اكثريه البنت يعطيوها الحنان ثم الحنان ثم الحنان. يعني البنت الا عطاتيها الحنان سواء من الأم ولا من الأب ولا من الأخ، إلا عطاتيها الحنان راه ما غاديش تمشي تقلب على الحنان في جهة واحدة أخرى. راه إلا كانت المحبة ما بين العائلة ديالها الصغيرة، راه ما غاديش تمشي تقلب نهائيا على شي، على هكا الحنان في جهة واحدة أخرى. عطيو لبناتكم الحنان باش إن شاء الله ما يمشيوش يقلبوا عليه في جهة واحدة أخرى. واهم حاجه اننا نراقبوا وليداتنا، علاش لا، الا كنتو دايرين لهم التليفون راقبوهم، يعني راقبوا الخطوات ديالهم، راقبوهم في المدرسه، يعني ماشي غير تصيفطوهم من المدرسه صافي تخليوهم، يعني ما تسولوش عليهم، ما تعرفوهم شنو كيديروا. وخصكم تعرفوا الاصدقاء اللي كيمشيو معاهم يعني واش مزيانين ولا خايبين، واش رفقاء السوء ولا مزيانين. المهم يعني ضروري خصكم تتبعوا وليداتكم باش ان شاء الله ما تطيحوش في هذا المشكل هذا. وكنتمنى من كل قلبي يعني حتى شي واحد ما يطيح في هذا المشكل هذا. وكيف ما كتشوفوا معايا كنتمنى ان هاد القصه هذه تنال الاعجاب ديالكم، واذا كنتو كتبغيو بحال هاد القصص هادو يعني نبقى نشاركهم معكم مرة ان شاء الله. وكنتمنى لكم حظ موفق والله يسهل عليكم ان شاء الله. وشكرا لكم على التشجيعات، وما تنسونيش من اللايكات ومن لي كومونتير زوينين بحالكم. وشكرا لكم بزاف.